مرحبا بكم مستمعينا في فقرة سؤال على الطاير. اليوم سألناكم تعرفوش الدرويش، وكانت هذه إجاباتكم. لا. بهلول. اي بهلول بهلول. درويش يعني عديوها عليها العباد. لا، درويش كل واحد كيفاش فسرها، فما نقولوا احنا الدرويش عبد اللي يبدا débile شوية، وفما اسمه الدرويش اللي يغني. درويش عامل روحك درويش تعيش، معناها مش مهبول. نعم يا كابتن. واحد يقولوا كما نقولوا احنا، واحد يدروش. مش الناس معادن. نعم. نعرف محمود درويش، ما نعرفش. نعم يا اختي. لا شيء يعجبني، يقول مسافر في الباص لا شيء يعجبني. عبد المسكين، الفقير. الدرويش هو الإنسان الفقير والمسكين، وفي الشرق يقولوا الدرويش على العباد اللي تغني وترقص على الأنغام الصوفية. كان معاكم أسامة في سؤال على الطاير، موعدنا غدوة في سؤال جديد.